بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. حق. حق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. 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 ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.